السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتكلم اليوم إن شاء الله عن موضوع جديد، وهو إيجابيات وسلبيات الطاقة الشمسية. إذا كنت تفكر في تزويد منزلك بالطاقة النظيفة، فينبغي قبلها أن تعرف أهم مزايا وعيوب الطاقة الشمسية حتى تتمكن من اتخاذ القرار المناسب لك. أولا نتعرف على إيجابيات الطاقة الشمسية. 1. الطاقة الشمسية يمكن أن تقلل أو تلغي فاتورة الكهرباء الخاصة بك. يختار الكثير من الناس تركيب الألواح الشمسية على منازلهم لغرض توفير المال، دون الحاجة إلى تغيير نمط حياتهم بشكل جذري. عند النظر إلى إيجابيات وسلبيات الألواح الشمسية، غالبا ما ينظر إلى القدرة على تقليل قيمة الفواتير أو حتى التخلص منها بشكل نهائي، على أنها واحدة من أكبر فوائد الطاقة الشمسية. 2. أو النقطة الإيجابية الثانية هي أن يمكن للطاقة الشمسية أن تزيد من قيمة منزلك من خلال تثبيت نظام الطاقة الشمسية على منزلك أو في منزلك. سيكون منزلك أكثر جاذبية للمشترين، وغالبا ما يمكنك هذا من بيعه بسعر أعلى. في الواقع سيدفع المشتري أكثر مقابل منزل يحتوي بالفعل على ألواح طاقة شمسية أو ألواح شمسية. نقطة ثلاثة أو النقطة الإيجابية الثالثة، أن الطاقة الشمسية المنزلية تكافح ارتفاع تكاليف الطاقة. كيف؟ تلعب الكهرباء دورا مهما في الحياة العصرية بسبب هذا الطلب المتزايد، وعوامل مثل ارتفاع تكلفة الوقود. ارتفعت أسعار الكهرباء على مر السنين. هذه الزيادات تدريجية لكنها تتراكم، ويمكن أن تضع عبئا على أموالك بمرور الوقت. يعد تركيب نظام الطاقة الشمسية من أفضل الطرق لمكافحة الارتفاع المستمر في أسعار الكهرباء. النقطة 4. الطاقة الشمسية تساعد على تقليل انبعاثات الكربون. تشير البيانات الحالية إلى أنه يجب علينا تقليل البصمة الكربونية السنوية العالمية إلى أقل من 2 طن لكل شخص بحلول عام 2050 لمنع ارتفاع درجة الحرارة على مستوى الكوكب بمقدار درجتين مئويتين وفقا لعلوم المناخ الحالية. يمكن أن تؤدي الزيادة البالغة درجتين مئويتين إلى أحداث مناخية قاسية ونقص في المياه وارتفاع مستوى سطح البحر وغير ذلك من الأمور التي قد تكون كارثية على حياة الإنسان والنبات والحيوان. هذا ليس بالأمر السهل، ولكن يمكن تحقيقه من خلال جهود واعية ومدروسة ومتضافرة. إذا كنت ترغب في تقليل بصمتك الكربونية الشخصية والقيام بدورك من أجل الكوكب، ففكر في استخدام الطاقة الشمسية لاحتياجاتك من الكهرباء، نظرا لأن التكنولوجيا لا تعتمد على الوقود الأحفوري، فهي تساعد بشكل كبير في تقليل استهلاك الكربون. النقطة 5. البعض يتقاضى رواتبهم مقابل إنتاج الطاقة الشمسية. يمتلك أصحاب المنازل حاليا العديد من الحوافز للاستفادة من الفوائد العديدة للألواح الشمسية، على الرغم من أن معظم هذه الامتيازات المالية مدعومة من قبل الحكومات في بعض الدول. في الولايات المتحدة مثلا، أحد أكبر الحوافز هو الائتمان الضريبي الفيدرالي للطاقة الشمسية، المعروف أيضا باسم الائتمان الضريبي للاستثمار، وهو ينطبق على كل من منشآت الطاقة الشمسية التجارية والسكنية، مما يسمح للمواطن بالحصول على خصم من الضرائب يصل إلى 26% من التكلفة الإجمالية لتركيب نظام الطاقة الشمسية. النقطة 6. الطاقة المتجددة. عندما يتعلق الأمر بمصادر الطاقة المتجددة، فإن الطاقة الشمسية هي الأمثل. طالما استمرت الشمس في السطوع فإن الطاقة الشمسية لا تنضب. الجانب المشرق هو أن الطاقة الشمسية لديها القدرة على تلبية احتياجات الطاقة في العالم إذا تم تسخيرها بشكل جيد.
النقطة 7: الطاقة الشمسية هي تقنية موثوقة. بالنسبة لمعظم المستهلكين فإن تخفيض فواتير الآلات والمعدات وانبعاثات الكربون هي فكرة جذابة، ومع ذلك فإن بعض الناس لديهم مخاوف بشأن فوائد الطاقة الشمسية من حيث الثبات، على الرغم من أن قد يبدو أن تسخير الطاقة الشمسية للاستخدام المنزلي هو مفهوم جديد، فقد تم تنفيذه فقط منذ 3 عقود، يعني من حوالي 30 عام، إلا أن الطاقة الشمسية تستخدم حاليا من قبل ملايين المنازل في جميع أنحاء العالم، ويتم تحسينها تكنولوجيا باستمرار لضمان فعاليتها وموثوقيتها. النقطة 8: تعمل الطاقة الشمسية في العديد من المناخات. إذا كنت تعيش في منطقة باردة نسبيا أو منطقة شتاء قارس فإن الكهرباء ضرورية لتدفئة المنازل. قد تكون متشككا في فاعلية الألواح الشمسية في مثل هذه البيئات، ومع ذلك فإن شركات الألواح الشمسية الحديثة تبذل جهدا إضافيا لضمان أن الألواح الشمسية يمكنها تلبية احتياجاتك من الطاقة بغض النظر عن الظروف المناخية. فيمكن أن تتحمل الألواح الطقس السيء، وقد تم تصميم هذه التقنية لإنتاج أكبر قدر من الكهرباء بأقل قدر من التعرض لأشعة الشمس. النقطة 9 الإيجابية: الطاقة الشمسية بأسعار معقولة. بمجرد سدادك لقيمة نظام الطاقة الشمسية تستمتع بسنوات عديدة من توليد الطاقة النظيفة بدون أي مدفوعات إضافية، مما يعني الزيادة في مدخراتك. النقطة 10: تكلفة الصيانة منخفضة بالمقارنة مع غيرها من المعدات ذات الصلة بالمنزل مثل الأفران والمولدات وأنظمة التدفئة والتهوية وتكييف الهواء، فإن الألواح الشمسية لا تتعرض لخطر التآكل والتقادم بشكل مباشر أو بشكل سريع، لذا فإن متطلبات الصيانة منخفضة. في البيئة المناسبة يمكن أن يعمل نظام الطاقة الشمسية لمدة 25 عام أو أكثر دون الحاجة إلى صيانة كبيرة. على سبيل المثال، إذا كنت تعيش في منطقة جافة ومغبرة وكثيرة الغبار فقد تحتاج فقط إلى غسل الألواح الشمسية من وقت لآخر لإبقائها في أفضل حالة. لضمان بقاء الألواح الخاصة بك في أفضل شكل ممكن يجب أن يحصل نظامك على فحص سنوي من أخصائي صيانة الطاقة الشمسية. النقطة 11: تفيد الطاقة الشمسية شبكة الكهرباء العامة بأكملها. مع زيادة الطلب على الكهرباء فإن ذلك يضع ضغطا على شبكة الكهرباء بسبب السعة الثابتة لمكونات النقل والتوزيع. سيقل الضغط والاعتماد على الشبكة نظرا لأن أصحاب المنازل يمكنهم إنتاج الكهرباء الخاصة بهم باستخدام الألواح الشمسية، فلن تحتاج المنتجات الكهربائية إلى تشغيل نفس القدر من الكهرباء عبر الشبكة، يعني حينخفض الضغط على الشبكة العامة. نقطة 12: أنظمة الطاقة الشمسية لها عمر طويل. هذه أيضا من إيجابيات الطاقة الشمسية. تتمثل إحدى الفوائد الأساسية للألواح الشمسية في صحة مكوناتها المادية على المدى الطويل. من خلال صيانة دورية يمكنك توقع خدمة موثوقة وتوفير مالي لمدة 25 عام أو أكثر. النقطة 13 أو النقطة 13: شروط ضمان الطاقة الشمسية تتحسن مع وجود المنافسة بين الشركات، ومع تحسن التكنولوجيا التي تعزز فوائد الطاقة الشمسية وزيادة عمرها الافتراضي. يمكن للمصنعين تقديم ضمانات محسنة وضمانات أفضل فيما يتعلق بالمنتج ومخرجات الطاقة. في الواقع تضمن العديد من الشركات الكبرى الآن الحد الأدنى من إنتاج الألواح الشمسية لأكثر من 25 عام، يعني تضمن عمر المنتج إلى أكثر من 25 عام.
نقطة 14 أو 14: الطاقة الشمسية تدعم الاقتصاد المحلي. وفقا لتقارير مؤسسات الطاقة الشمسية، فقد قام قطاع الطاقة الشمسية بتوفير قرابة 100 مليون وظيفة حول العالم، حيث أنك إذا قمت بشراء النظام الخاص بك من مزود محلي فعادة ما يتم تثبيته بواسطة طاقم محلي، ويمكن تنفيذ معظم خدمات الصيانة للوحاتك بواسطة متخصصين محليين في مجال الطاقة الشمسية. وستجد أنك من خلال اعتماد استخدام الألواح الشمسية لمنزلك فأنت تدعم اقتصادك المحلي. النقطة 15: الطاقة الشمسية هي مصدر طاقة غير سياسي. على عكس القضايا التي يمكن أن تشعر بأنها ملوثة بالسياسة، فإن الترويج للطاقة الشمسية كمصدر للطاقة المتجددة أصبح بشكل متزايد غير سياسي بفضل الدعم المتزايد من كل الأطراف السياسية. يستمر اعتماد الطاقة الشمسية في النمو، وتقدم هذه الصناعة صناعة الطاقة الشمسية المزدهرة وظائف ذات رواتب جيدة وتوفير كبير في تكاليف الكهرباء. ثانيا، سلبيات الطاقة الشمسية. طبعا كل شيء له إيجابيات وله سلبيات، نحن نشوف الجانب الآخر من الجبل. في حين أن الفوائد العديدة للطاقة الشمسية مثيرة، فمن المهم الاعتراف بالمخاوف الأساسية المتعلقة بالتكنولوجيا من خلال مراجعة جميع إيجابيات وسلبيات الطاقة الشمسية للتعرف على المزايا والعيوب المحتملة. 1. العيب الأول: الطاقة الشمسية باهظة التكلفة. على المدى الطويل الطاقة الشمسية أرخص بكثير من الكهرباء من الشبكة، ومع ذلك يمكن أن يتطلب تدشينها يعني افتتاحها أو تركيبها مبلغا ماليا كبيرا. في المتوسط تبلغ تكلفة تركيب نظام الطاقة الشمسية حوالي 14,550 دولار. يمكن أن تكون التكاليف الإجمالية أعلى إذا قمت بإضافة بطارية احتياطية لتخزين الطاقة إلى نظام الطاقة الشمسية الخاص بك. عند هذا السعر يمكن أن يبدو تركيب الطاقة الشمسية مقصورا على الأشخاص ذوي الدخل المرتفع والمدخرات الكبيرة، وهذا من العيوب، يعني غير متاحة ماديا للجميع. النقطة 2، النقطة السلبية الثانية: الطاقة الشمسية لا تولد في الليل. من الواضح أن الطاقة الشمسية تعتمد على الشمس لتوليد الطاقة. على هذا النحو فإن إحدى المشكلات الرئيسية المتعلقة بالطاقة الشمسية هي أن الألواح لا تعمل في الليل. لحسن الحظ هناك حلول مختلفة لهذا التحدي، حيث تقدم العديد من الشركات بطاريات قادرة على تخزين فائض الكهرباء المتولدة خلال النهار. لذلك على الرغم من أن اللوحات الخاصة بك لا تولد الكهرباء في الليل، إلا أنه يمكنك تخزين طاقة كافية لتلبية احتياجاتك. النقطة 3: لا يمكن تثبيت الطاقة الشمسية على جميع أنواع الأسطح. لا يمكن لأي شخص تثبيت الألواح الشمسية على منزله، حيث لا تعتبر جميع مواد السقف مثالية لهذه المهمة. يجب أن يكون السقف قادرا على تثبيت الألواح بإحكام في مكانها ودعم وزن الفنيين أثناء التثبيت. تعتبر الأسطح المصنوعة من الخشب مشكلة بشكل خاص، لأنها تحد من القدرة على التركيب، تحد من قدرة الفنيين على تركيب الأجهزة أو الألواح الشمسية. النقطة 4: تشغل الألواح الشمسية مساحة كبيرة على السطح. بالمقارنة مع مصادر الطاقة مثل الوقود الأحفوري، فإن الألواح الشمسية لديها كثافة طاقة منخفضة.
يشير هذا إلى مقدار الطاقة التي يمكن أن ينتجها مصدر الطاقة في منطقة معينة. كلما احتجت إلى مزيد من الكهرباء لمنزلك زادت مساحة السطح الذي يتعين عليك تخصيصها للألواح الشمسية. يعني لازم، وهذه من العيوب الألواح الشمسية، أنها تحتاج إلى مساحة كبيرة على سطح أو على سطح المنزل. لازم تكون المساحة كبيرة عشان تنتج كهرباء كبيرة. 5. خيارات تركيب الطاقة الشمسية محدودة بمحيطك. كيف؟ قد لا تتمكن من الاستفادة من الطاقة الشمسية إذا كنت تعيش في منطقة بها الكثير من الأشجار. يمكن للأشجار منع أشعة الشمس من الوصول إلى الألواح الشمسية، مما يقلل من القدرة على زيادة كمية الكهرباء التي يمكن أن تولدها الألواح. إذا لم تتمكن من تقليم تلك الفروع أو قطع الأشجار بالكامل فقد لا يكون منزلك أفضل مرشح للألواح الشمسية. النقطة 6. الطاقة الشمسية هي التزام طويل الأجل. حتى لو كان لديك الموارد المالية جاهزة وكان منزلك مناسبا لنظام الطاقة الشمسية، فمن المهم تقييم خططك المستقبلية، لأن نظام الطاقة الشمسية هو التزام طويل الأجل. إذا كنت تخطط للانتقال من منزلك في المستقبل القريب فقد ترغب في إعادة النظر في قرار استخدام أو استجلاب نظام الطاقة الشمسية. بالإضافة إلى ذلك، على عكس الثلاجة أو السيارة، لا يمكنك ببساطة إعادة الألواح الشمسية إلى المتجر إذا قررت أنك لا تحبها أو لا تريدها. النقطة 7. يصعب تحريك الألواح الشمسية. من أهم عيوب أنظمة الطاقة الشمسية أنها غير محمولة مثل الأجهزة المنزلية الأخرى، على الرغم من أنها ممكن تقنيا، إلا أن إزالة نظام الألواح الشمسية ونقله وإعادة تركيبه على منزل جديد أمر صعب ومكلف. بالإضافة إلى ذلك فإن أي اتفاقية وقعتها مع شركة تركيب الألواح الشمسية تكون ثابتة على هذا العقار، لذلك يتعين عليك إعادة تقديم هذه الميزة أو فقدانها تماما. النقطة 8. تركيب الطاقة الشمسية ليس فوريا. يعتقد الكثير من الناس أنه عندما تقرر استخدام الطاقة الشمسية سيكون لديها ألواح على أسطح أو سطح منازلها وستقوم بتوليد الطاقة في غضون يومين. لسوء الحظ قد تستغرق عملية تصميم نظام الطاقة الشمسية والسماح به وتثبيته والحصول على الموافقة عليه من قبل السلطات القضائية المحلية بعض الوقت. ممكن تأخذ بعض الإجراءات القانونية وبعض الإجراءات الفنية. لذلك من المهم أن نفهم أن تركيب الطاقة الشمسية لن يحدث بين عشية وضحاها. النقطة 9. الطاقة الشمسية ليست مهنة يدوية. أصبح نهج افعل ذلك بنفسك في المنزل خيارا شائعا بين الأشخاص الذين يرغبون في خفض التكاليف والعمل بأيديهم، نظرا لأن شراء وتركيب الألواح الشمسية أصبح أسهل في السنوات الأخيرة، فقد أصبح هذا أحد اتجاهات الأعمال اليدوية الجديدة. ومع ذلك ينصح العديد من الخبراء الأشخاص بعدم إجراء تركيبات الألواح الشمسية ذاتية الصنع. لا يمتلك معظم الناس معدات السلامة اللازمة للعمل على الأسطح دون التعرض لخطر الإصابة، على الرغم من أن الإنترنت يحتوي على الكثير من المعلومات حول كيفية تركيب الطاقة الشمسية بنفسك. فقد ترغب في إعادة النظر في مثل هذا المشروع حتى لو كنت تعتقد أن لديك المهارات. ربما لا تتمتع أنت ورفاقك بالخبرة اللازمة لمطابقة جودة العمل التي ينتجها مختصون مدربون جيدا وذوي خبرة، خاصة إذا كنت تريد أن يعمل نظام الطاقة الشمسية لديك بشكل موثوق لمدة 25 عام أو أكثر. إذا ارتكبت أي خطأ أثناء عملية التثبيت فقد يكون ذلك أكثر تكلفة من الأموال التي كنت ستوفرها. النقطة 10 في النقاط السلبية لألواح الطاقة الشمسية أو للطاقة الشمسية هي
أن إنتاج الألواح الشمسية ليس صديقا للبيئة بنسبة 100%. عند دراسة إيجابيات وسلبيات الطاقة الشمسية، فإن إحدى أكبر نقاط البيع هي أنها صديقة للبيئة. على الرغم من أن هذا الشعور صحيح، إلا أنه لا يروي القصة كاملة. عندما تفكر في أن عملية تصنيع الألواح الشمسية تؤدي إلى تلوث، تحتوي الألواح الشمسية على عناصر ضارة مثل سادس فلوريد الكبريت وكادميوم تيلورايد، لكن ليس لهذه العناصر تأثير كبير على المناخ مثل تأثير ثاني أكسيد الكربون الزائد الذي يتم التخلص منه باستخدام الألواح الشمسية. النقطة 11 في النقاط السلبية هي تصنيع الطاقة الشمسية يواجه ندرة المواد، أي التحدي الأكبر وهو نقص المواد الخام. يعد السيليكون المعدني النقي أحد العناصر الرئيسية المستخدمة في صنع أنظمة الطاقة الشمسية. القضية هي عدم تطابق الإنتاج العالمي مع الطلب المستقبلي، وليس نقص الاحتياطات المعروفة. في الواقع، العديد من المواد غير الشائعة المستخدمة في تكنولوجيا الألواح الشمسية لا توجد حتى في الطبيعة، يتم إنشاؤها كمنتجات ثانوية لعمليات التصنيع الأخرى. نأتي للنقطة 12. النقطة 12 صعوبة العثور على شركات الطاقة الشمسية عالية الجودة. لسوء الحظ، لا تعمل العديد من شركات الطاقة الشمسية لفترة طويلة جدا، وقد لا تلتزم بالطاقة الشمسية في المستقبل إذا قررت أن هناك أموالا يمكن جنيها من بيع منتج آخر. نظرا لأن الطاقة الشمسية هي صناعة سريعة النمو، فإن العديد من شركات الطاقة الشمسية تعمل مع مندوبي مبيعات ملتزمين وأساليب مبيعات قوية أثناء محاولتهم الاستحواذ على شريحة من السوق. النقطة 13 هي حساب الفوائد المالية للطاقة الشمسية. يعد تقليل أو إلغاء تكاليف الطاقة أحد العناصر الرئيسية لتقييم إيجابيات وسلبيات الطاقة الشمسية، ومع ذلك فإن ترجمة تلك الوعود إلى الواقع ليس بالأمر السهل. يمكن أن تبدو التكلفة الأولية العالية للتركيب باهظة، حتى وإن كنت تأمل أن تؤدي المدخرات طويلة الأجل إلى تعويضها وتقليل فواتير الكهرباء. تحتاج إلى تحديد موقع شركة للطاقة الشمسية يقوم بشرح الرياضيات والتفاصيل بلغة الحياة اليومية حتى تفهم المدى الكامل لمزاياك وكيفية ضمان استمتاعك بها. الخلاصة: الطاقة الشمسية ليست للجميع. لا يعني مجرد رغبتك في تقليل انبعاثات الكربون وخفض فواتير الخدمات أن الطاقة الشمسية مناسبة لك ولمنزلك. قد لا يكون منزلك مثاليا للألواح الشمسية، ولا بأس بذلك. هناك العديد من الطرق الأخرى التي يمكن من خلالها أن تكون صديقا للبيئة وتحسن من كفاءة الطاقة لديك وتخفض فواتير الخدمات العامة. الطاقة الشمسية مثل الاستثمار. إن ركزت كثيرا على التكاليف الأولية لتركيب نظام الطاقة الشمسية، فقد لا تتمكن من رؤية القيمة الحقيقية طويلة الأجل. ستنخفض فواتير الخدمات، ويمكنك تجنب ارتفاع تكاليف الكهرباء، وبالتالي تزداد الفوائد بمرور الوقت. قد تتمكن من كسب أرصدة أو استرداد نقدي من شركة المرافق الخاصة بك بسبب فائض الطاقة التي ينتجها نظامك. الطاقة الشمسية هي مستقبل الطاقة النظيفة. نظرا لأن تأثير الاحتباس الحراري يصبح أكثر وضوحا يوما بعد يوم، فإننا ندرك بشكل متزايد الحاجة إلى استخدام المزيد من مصادر الطاقة الصديقة للبيئة. يعتبر الوقود الأحفوري ضارا بالبيئة، سواء أثناء الإنتاج أو بعد الاستخدام، لذلك نحتاج إلى الابتعاد عنه بأسرع ما يمكن. على الرغم من وجود العديد من الخيارات في مجال الطاقة المتجددة،
تظل الطاقة الشمسية حلا مثاليا، لأنها أكثر قابلية للتطوير وملائمة لأصحاب المنازل مقارنة بالحلول الأخرى مثل طاقة الرياح أو الطاقة الحرارية الأرضية. من الصعب وضع توربينات رياح عملاقة في الفناء الخلفي الخاص بمنزلك. أتمنى أن أكون قد وفقت في تقديم هذا الموضوع. شكرا لكم على الاستماع والمتابعة.